اي عرفتك من كلامك انت ذيك القنعوها وكانت بكل شي عنيدة، انت ذيك اللي خذاها ابليس منه وحتى مد عليه ايده، انت ذيك اللي عفتي واحد ضام لك يمكن محطة وصوت فيروز وفريدة. الله. انت ذيك الباركت لي وقالت الفرقة السعيدة، انت ذيك اللي خذاها ما ادري شلين على قبره وفكرتي خطبك بعيدة، فدوة تروح له. ما قدر حلقة يلبسك من كثر ما رشفت، مو شايب الماخذ اخوي، ومدري يا دمعة ارتويت من فرق حضن بمكانك دوريت، عليك خلصت شاعريتي وما قدرت اكتب قصيدة. الله. حقي وانت بهاي عفت انسان تمشين بوريده.